شعبي مفقد أبي منبر كيدي له دكتور تبل ورقة كزيه ممتعو دكتور أبي إثيوبيا خمسة خميدر بيردرات شيت بزعبا بلاجياريزم حانت تصحف تخاب حدا عركي تلك إحن ببنيره نايزيوم صبوت عبنتيا كم زلات تخم بولكم أبا أكاديمي بلاجياريزم زبلوه قالالو سرقة حساب مالتي حدا ناي ماسترز دي دكتوريت ديغري خحز دليس ابن أبنت كغربو أبزي حدوتو ناي مرمر ورقت ناي كالوت سوات مرمر أو رغبت بخفيل يغن بمولو كمناتو غيرو مزغرب سرقة حساب غيرو يبهل سرقة حساب وي بلاجياريزم زي حقاون وقوزنيو بزعبازي زينودوز بهال ناي أونلاين أغلقلوت أب عصر تغلتت الرئيس رعيسران حموشن أب انترنت أبزرقو حبريتا ببلاجياريزم وي سرقة حساب بزلا عالميتا ويزفلت هاجرات زرزير نيرو مالت اتم بزحت قطفت مهوراتنا بحال سبات زلوون هاجرات زرزير نيرو بسالساي درجات تسرعت باكستان كتكون كلا كلاي درجات تسرعت سعود عرب قداماي درجه حيزا زلا دما اثيوبيا يبن ابي اثيوبيا زلوتهم بعبي منغستاو حلافነት سرحو سبات كيترفو بسرقه حساب وي بزيناتو مسرح ناي ماسترز وي دكتوريت معرق زرخوب يوم قال ابنت كنتقس مينستر مكلغال اثيوبيا زنبره ابراهام بلاي اكل تشحن شوعتن زغربو ناي ماسترز سرح مينستر صعت اثيوبيا زنبره تاكلوا أمة عبكل تشحن 14 زغربو ناي ماستر سرح مينستر موغعزيان مرخبيتات إثيوبيا زنبرت داغماويت موغوس عبكل تشحن 19 زغربوتو ناي ماستر سرح سراغ مخانو يحبر أبي أحمد عبكل تشحن 10 أبي يونيفرسيتي أديس أبان دكتوريت زغربو مرمراوز تبهله سرحون بسرقة حساب استملأي أبتا 250 قصات زنبرات صحفنا يا أبي كابز ركبا معرفات نتار 40 حدا قصات زلوا خليت معرف سكن مرمر إلهم زد صاري مهورات انتاي رخيبهم مسلكم عم نفس وكف قد سرقة حساب تنيحو ازمالت أبي أحمد كالوت نسقبرو ومرمريو كم ناتو جيرو غريبو بار إثيوبيا خمر حياة جميرة الكم زعينة سرقة حسابيات وافيرا زلا حدثب ناي ماستر سيقون دكتوريت ديغرن مركاب زغربو مرمراو سرح ملو ناتو خونا لو ناي كالوت مرمرن تتغيمو دما من شيخ تكسالو كومو خي قبره أدناغيرو ناي ماستر سيخون دكتوريت ديغري مزركب جن صنيحون تزغربو ساينس هاوس تبعل صحفو كاب ساينتيفيك ليتريتشر كالسحابي خيلي بخمس جبابات تاليلهم ناي ماستر سيخون دكتوريت ديغري زرخبومو دحار تفليطهم ورقوتهم زتسحبه زبزح مئتاوي تحيزا زلا هاجر مبار إثيوبيا مخانايو اتناي 10 تخلتت طري 10 حموشتن صحف زرقاقت سلازم وغن إثيوبيا مس إرترا خوينات كأوج انتوينو عب تاريخ وقات عالم نمجمريا جيزي دناقور زأوج ووقي خون عود نحفاش كابز قتيلو سنسرعات منبار عنبابا ككايديوم فلما عنبابا زنبرلنا كبور بريزيدنت إسياس أفوركي باسم محبر إرتراوان موزيقانياتات سنة أبنيا محمد عثمان باسم سدرابيت بعند بيتو ويزرو صقه قبر يوحنسن دقو ميلنا بركة منግስት አብን ማርስ بركة منግስት አብን قريب زلو زرزر أسمات أزيو بزح سلازخانة زرزر أسمات نسدرا بيت كوهابيو سنسرعات حمد دبي أبزي تفتسيم الله زال ألماو زخري نسمعتاتنا يغني لنا كبرتي هابلنا
ንስድራ ቤትን ፈተውትን ጽንዓት ይሃብኩም ንቀባሮ ድማ ሕሰማይ ትርከቡ እንዳበልና ናይ ጽንዓት ይሃብኩም መደብ ኣብዚ ተዛዚሙላ ናይ ክብራ ጋይሽን ሓዘንተኛታትን ክሳብ ድወፁ ኣብ ዘለና ይኹን ጸንሕ ክብርን ሓዘን أنا قلت بحيل إذا أتينا زين زفكر وتدرنون عدراشة زي فلت سلام كم زعك زي فلت حيل ترحي بحيل أتخا كن دي أخات تصلح كن دي معلت ما حيل حيزخا أتخاس بحيل أتخاس سواتخا تفناقلت تمولي شمس سقات تفطر النزول حيلي بحد مخالق من قدي أوساس فصل كل خلي بحد مخالق من قد الزمرة وطاقع كل خلي السن دغنا هذه زفان على الهنتات فترها هم عينت فيشس سايكل كتفتر زيد حدا بيننا نجا احنا بسلام يودع ببرتورا مسرت يودع نقول له مخنيات بوق حدا بوق اير لنا لا نو وحده زين عم نخلو ما يقولوا ما ساعات بجلس كنا نغاغروا هذا لنا معرا مجمرا زون يدو تدرات نيرو معرا مجمرا نحزولو كاينه بيساوا كلكلنا ምዕራብ ቆርጽና ንዳራደር ምዕራብ ንኤርትራ በመጀመሪያ ወን ነር ሓደ ብሳባት መንገዲ ተረኺባላ ተባሉ ክትኽል ሓንቲ መስመር ሒዝካ ብሳባት ክትኣቱ ስለገበረ ፀሓይ ብዙሕ ነገር ኣባላሽ እሱ ስለዘይኮነ ድሕሪኡ እውን ተመሊስና ፕሪቶሪያ ፈሪምን ሓቂ እዚ ዛዕባ ጅግንነት መንእሰይ ትግራይ ብሓደ ምኻሊ መንገዲ ዘማራስሕ ዝኾነ ይኹን ነገር የለን ብክብሪ ክስምዖ ይግባእ ስለዚ ኣካብ ኮነት ብሰላም ንውድአሉ ነገራት ክሳብ ዝሃለዎም ሰላም ዘይንውድአሉ ምክንያት የለን ኤግዞስት ግን ኣይገበርናዮ ኣነ እኹለ ሰርሐ ኣይሰራሕን توانا نقول إذن بتم فرادنا يلك أقول لي فدرال منجس سنسيتيف قوي حاليا ليه هم كل فدرال منجس فدرال منجس بعد سلطان نحن هو دعوة مسيح هذه أقول أوزع له في اللي ربنا عند هذا الجزء هذا بنا فدرال بشمنيا هوين اللي خير بالحني هذا تقريبا حوس نير بتقريبا يدارو نير بقول لي ترى تستجاوب عمر ما أنا تقرأ ما حدا يكون كنهذا تجارب أدرس الجبران تجارب بتجرينا أدرس جبر أنا حارنا يقول أسمع الأشكالية يقول هو مش عاد بتصير بتجاربها حمل ستة تجرينا جن كم بتسمعون كم يجارون سلازم فلت أو كل العليرة طلعون ليه وبعد هنا الخلاص ليه طلعون ليه حزب بتعيشوا لا تقول كتقول صرنا نجر هنا أما يتشحت سوات أو كم بتعطلتنا أكاديميك زمسل تقول له هنا تلا ناتي إمنت فدرال منجستون إن برينسيبل زقبلوا بجيزيو قول بوست شيفت ناي نقار نقرات نير حزقن كنيرو أنا مزرد أن درجة وي تيام ما تحاول خيدهم اللي يلسون استعمال مندي دعي تفناقلتم الله سلام ما رأس جبر خل الله بجتم أتمستقرأ جبر بجتم خل الله تزم حدث أنا تزم شيء منه أنا يتقرأ أنت تقول ما يتقرأ أكانك وحزب بناء تفتح جنك كارتا رخات فلت لا محرك الحياة زرع بعيولي يمسي بس ستة همرات أجريزون قليلي أسيك بقولنا فيدرال تعيف ذاتك أرمي تتهلم يرمي فيدرال بارلمان فيدرال من يستقبل كارتا يتقرأ كارتا كوي حزب من دعنا هاي من تاراتر هاي أنا محضرت حزمة جاءتنا حسبها كيدي مرز هم حضرته ناتي environment تفتر خليتها تجيب نفتر مجمرة شو ما قلتها تخيل عبيت عد خيل بايزي أبناي شق أبناي بريتورا اسمه معما هذه تكيو سمت كاسد أبناي ما أكل كنت واحد discussion بيرزن أمن اللي مالت بيرزن أمن له نوع حني يصنع له قداية لازم لازم يهون كايزي لقيو تعاون هايلو فدرال كايت مليو نعم حراب ديموغرافيك انجينيرنج كساب زفصل او كامبتاتنا نصنحنا نموتنا كم نصلح فدرالين خوينو تحت فدرالين خوينا تنعتو زغرو ارجمنت نيرو كاي ادراش او يفلط شفتا ادراش او يفلط شفتا حيزنا تنعتو زي نيرو هذا هو افتزرير غدات افلالا كله كافدي زي هزبي جيزي بينو حقطري بوليتيكا حمقنا استاهلنا عرنا تواجنا خمسنا زبال كواغو يخلو
ፖለቲካ ሕማቆም ክዕሪ ይኽእል ኦልሬዲ ሕማም መሽሮ ድሕሪ ትሪት ትገብረሉ መንገዲ ተሳኢኑ ሒዝካ እዩ ዝጠፍእ እዚ ክሳብ ዝዕረ እዚ ሓደገኛ መሪ ሰንኮፍ ክሳብ ዝልቀን ተፈናቀልትና ክሳብ መጨረሻ ኣብ ሕፃፅስ ኣብ ሸራሮስ ኣብ ሽረስ ብሕማምን ብጥሜትን እናሞቱ ኣክሱም ተንቤን ዓዲግራት ኣብ ኩሉ ኣብ ሰብዓ ካሬ እናሞቱ ኤንድ ንሕና ብሓደ ብካልእ መንገዲ ፍትካዊ ምእታው ስለዘይከኣልና ህዝብና ክንምልስ ንኽእለሉ ዕድል ስለዝሓንሸሽና ሓድሽ ታሪክ ክፍጠር ሓድሽ ሓቂ መሬት ክቕመጥ ካልኦት ንፈቅድ ስለምንታይ ብና ህዝብና ጥንካረ ንኣምን እንተደኣ ኮይንና ይኽድ ሰባት ይምረፅ ምስ ኣሕዋቱ ኮይኑ ካልእ መንነት ዝወስደሉ ይኮነን መንነት ዘረጋግፀሉ ኩነታትና ንፈጥር ንኽእል እዚ ናብ ካልኦት ቀተልቲ ከይንወስዶ ዝብል ነገር ብደንቢ ክስርሐሉ ክኽእል ኣሎ